سلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير ويلقاكم هذا الفيديو ان شاء الله وتكونوا في احسن حله. غبرت عليكم مده، ولكن بصراحه كنت ندير دي فيديو وكنت كنبغي نحطهم، ولكن تنقول نزيد فيهم هادي نحيد منهم هادي. ولكن اليوم قررت انني غندير هذا الفيديو ما غنقص فيه حتى شي حاجه، وغنكون فاس كاميرا نهضر على كل شيء وبطريقه تلقائيه، وان شاء الله هذا الفيديو غيتحط في نفس النهار اللي درتو فيه. كما شفتوا في التيتر، خلينا بصح غنقول لكم واحد الحقيقه، ماشي غير تيتر هكاك، غنقول لكم واحد الحقيقه اللي ما تعرفوهاش اغلبيه الناس. مي قبل منها غادي نهضروا على كيسيون اللي غيكونوا التتمه ديال بريباراسيون بوغ ان اونتروتيان. اول كيسيون هو لا فيش تكنيك. سيدي لا فيش تكنيك، يقدر شحال واحد يسولني شنو هي لا فيش تكنيك. هي لي طاش ولا لي ميسيون اللي غيديرها هاد السيد اللي دفع في هاد البوست. اي حاجه يعني المهام اللي غيديرهم. شنو غدير انت في هذا البوست؟ خاصك تكون عارف شنو غدير في هذا البوست، شنو هما لي طاش اللي غيديرهم. هو يقدر يسولك هذا السؤال دون فاسون ديريكت، يقولك مثلا شنو هما لي ميسيون، شنو هما لي طاش، شنو هي راه كاع لا فيش تكنيك. تقدر انت ما تعرفهاش تقول شنو هي هذا السؤال، ولكن انا باش نقوله لك لا فيش تكنيك. يقدر يسولك دون فاسون انديريكت. المهم كتكون انت هاد الغوشاش اللي غديرها فيش تكنيك ولا البوست غيفيدك. غنمشي من بعد السؤال الثاني غادي يكون شنو كتعرف على لونتربريز. سيتادير غتكون داير انت واحد ان بتيت ريشيرش على ليستوريك ديال لونتربريز، سيتادير فوقاش تحلت هاد لونتربريز، واش هي كبيره ولا غير ريجيونال، واش هي جيون ولا ريجيونال، واش فين كاينه من غير هاد المدينه اللي انت كدوز فيها، فين كاينه من غيرها، فين كاين البلايص. خصك تكون عارف هاد لونتربريز واش لونتربريز كوميرسيال اندستريال، شنو الدومين اللي فيها. خصك تكون عارف هادشي كامل باش تبين للريكروتور انك درتي واحد ليفور وبحثتي عليها، ماشي غير جاي. حيت كاين شي وحدين كيجي مثلا هو غيجي يدوز في هاد لونتربريز وما عارف شنو كدير هاد لونتربريز، دونك تيبان هذاك الريكروتور تيبان لهاد السيد انه ماشي انتريسي، ماشي واحد الانسان اللي كيبحث وعنده كيبغي يعرف ولا شي حاجه. خصو يكون عارف، ماشي تيبغي يعرف، خصو الصراحه يكون عارف شنو كدير لونتربريز. ان شاء الله الا كتب الله وخدم فيها خصو يكون عارف شنو كدير لونتربريز. خصو يكون، حيت ملي تيكون عارف تيكون قادر يعطي، تقدر تكون عنده واحد الموتيفاسيون دو بلوس، ماشي واحد اللي باغي فهمتي غير يخدم فاش ما كان. خصك تبين انك بصح باغا تخدم وانك قادر تعطي. هي هادشي في الصراحه هو السؤال الثاني. السؤال الثالث هو مثلا انت شنو غتعطي هاد لونتربريز. ملي كتكون تعرف هاد لونتربريز شنو كدير وهادي، دونك غنمشيو للسؤال شنو قادر تعطي انت هاد لونتربريز. كتكون هادي كتختلف من واحد لواحد. الا كان شي واحد ديبيتون ماشي هو شي واحد عنده اكسبيريونس. الا كان شي واحد ديبيتون دونك غادي يقول انا بغيت ندخل للدومين ديال الاعمال، عندي واحد الموتيفاسيون، عندي لا رابيديتي دابرونتيساج، كيعجبني ليسبري ديكيب. فهمتي غيشرح هادشي بواحد الطريقه اللي غيخلي الريكروتور يبان لي واحد الانسان اللي موتيفي، تكون واحد الموتيفاسيون خلاوها يعني تكون كومان، تكون بين لي دو. بالنسبه لي تيكون شي واحد عنده اكسبيريونس اغلبيه تتكون لا موتيفاسيون سالاريال. خصو يهضر عليها، غيقول انايا عندي واحد لا موتيفاسيون سالار ويشير ليها ويحط نقط على الحروف. كاين اللي تيكون مثلا بغى يبدل البوست، بغى ايفولوي البوست ديالو، غيشير لها. هو بغى يكون شي بوست احسن من هذاك اللي كان فيه، غيقول حتى هو. كاين شي واحد اللي تكون مطلع من مدينه لمدينه، غيشرحها وغيسيديها. كاين شي واحد اللي تيكون مثلا طلع عليه كلشي في راسو، طلع عليه لونطوغاج اللي في راسو، طلعوا عليه الناس في راسو، ما عرفناش السيتوياسيون ديالو كيفاش داير في هذيك لونتربريز. انا كنفضل ما يهضرش على الشركه ديالو بطريقه خايبه ولا يهضر لها بواحد الطريقه خايبه، حيت الريكروتور واخا يكون داك السيد بصح مظلوم ولا ظلماتو ديك الشركه، الريكروتور يبقى عنده واحد الشك، واش تيقول الصراحه، واش تيقول الحق. وغتبان لي انسان اللي كيما تنقولوا بروال تيهضر وصافي، يعني بريفيرونس ايفيتيو هذه. غنمشيو دابا غنرجعوا لو تيتر، وكيف ما وعدتكم انني غنجاوب عليه. الحقيقه اللي بغيت نقول لكم واللي لا بليبار ما تعرفوهاش هو انني انايا بيرسونيلمون بهاد لي سيت، بهاد لي كيسيون، بهاد لي بريباراسيون كاملين اللي درت، لقيت خدمه مده ديال 3 ايامات 3
جوغ لقيت خدمه، وهذيك الخدمه اللي كنت باغيها وبحثت عليها ولقيت داكشي اللي بغيت هو اللي لقيت ديك الخدمه. والحمد لله انا دابا خدامه فيها ومرتاحه فيها. وكنصح اي واحد جالس في شي خدمه ما مرتاحش فيها ولا مابقاش عاجباه يقلب على ما احسن، وما يبقاش يقول لا انا كنعدي بهادي بالما جاب الله. راح ما حدك كتعدي وانت كتضيع في الانرجي ديالك وما كتعطيش، وتقدر داك الناس اللي انت معاهم وخدام معاهم ما بقيتيش كتعجبهم. دونك تقلب على ما احسن وتقدر تعطي، تقدر تكون انت مثلا هذاك الدومين اللي انت فيه تقدري باش تمشي لواحد واحد اخر تعطي فيك اكثر من داك الدومين اللي انت فيه. دونك ما تضيعش راسك. الا كان ما بقاش عاجبك الدومين تقدر تبدلو وتشوف شي حاجه ما احسن. وبالنسبه للناس اللي تيخرجوا من الخدمه ديالهم الله يحسن الاعوان، ما عرفناش الظروف ديالهم كيفاش كتكون، الرزق الرزق بيد الله. ولا كانت تقطع في هاد البلاصه غيكون بلاصه واحده اخرى، عباد ما خصو يبحث. الله يسهل الجميع. وان شاء الله غادي نحط لكم واحد الفيديو اللي هاد المره ما غيكونش ما نطولش عليكم، غيكون موضوع يعني من مور هذا بدو جوج ان شاء الله. غيكون واحد الفيديو مختلف بزاف بعيدا على مشيت هاد البلاصه شفت هاد البلاصه، بعيدا عن الطوموبيل بروفيسيونيل اللي هاد الطوموبيل الصراحه عجبني ومازال غنعطي فيه بزاف د الحوايج. وغيكون واحد الفيديو مختلف غيعجبكم ان شاء الله. بغيت نخلي لكم مفاجاه وكنتمنى يلقاكم هذا الفيديو مره ثانيه في احسن الاحوال. وشكرا على الدعم ديالكم وتهلاو في راسكم.